السلام عليكم مرحبا بكم في لاشين ديالكم حنا معاك. اليوم ان شاء الله غادي نديرو لا كوريكسيون ديال ليكزامان ديال لوديت جينيرال pour le professeur Abou El Jawad 2020 pour la faculté des sciences juridiques économiques et sociales Casablanca عين الشق. وقبل ما نبداو ان شاء الله هاد لا كوريكسيون غادي نحط لكم تحت في لا ديسكريبسيون اللين ديال الجروب ديال لوديت جينيرال باش اي واحد عنده شي كيسيون شي كومبليمون ولا شي حاجه يقدر يبارطاجي معنا ولا نقدروا نناقشوا لي كيسيون في الجروب. داكوغ، اللين ديال الجروب غتلقاو في لا ديسكريبسيون لتحت. ونبداو على بركه الله. بالنسبه لا بروميير كيسيون اللي هو لا سيركولاريزاسيون دان تيير دو لانتربريز اوديتي اي ابلي اوسي. بالنسبه لا سيركولاريزاسيون شنو كنسميوها من غير لا سيركولاريزاسيون؟ واش لا ريفو اناليتيك، واش لا كونفيرماسيون ديريكت، واش لوبسيرفاسيون فيزيك ولا كونترول دي كونت. ديجا خصنا نعرفوا شنو هي لا سيركولاريزاسيون. لا سيركولاريزاسيون هو اللي فيه انني كنكونفيرمي واحد لانفورماسيون من عند ان اوتر تيير ديال لانتربريز. داكور، ملي كنكونفيرمي هاد لانفورماسيون يعني كنصيفط واحد لا ليتر سوا لو كليون سوا لو فورنيسور سوا لا بنك ديال لا سوسيتي باش تكونفيرمي ليها واحد لانفورماسيون. يعني هنا لا سيركولاريزاسيون السميه الاخرى اللي كنسميوها اللي هي لا كونفيرماسيون ديريكت. لا كونفيرماسيون ديريكت هي لا سيركولاريزاسيون، هو اللي فيه انني كنكونفيرمي واحد لانفورماسيون من لا سورس من عند واحد لو تيير ديال لانتربريز اوديتي. ندوزو لا دوزيام كيسيون اللي هو لو كوميساريا او كونت. اي اشنو هي لو كوميساريا او كونت؟ واش ان اوديت كونتابل فينانسي ليغال، ان اوديت كونتابل et financier optionnel, un contrôle des états de synthèse ou là une appréciation de contrôle interne. هنا واش déjà le commissariat au compte il est obligatoire par l'État ou bien non. Le commissariat au compte est obligé pour les sociétés anonymes et pour les sociétés sales qui dépassent le chiffre d'affaires de hors taxe 50 مليون ديال الدرهم، 50 مليون دو درهم hors taxe. يعني هي ماشي اوبسيونيل، هي ليغال. واش هي كونترول دي زيتا سانتيز هي بلو لارج كو سا. واش هي لابريسياسيون دو كونترول انترن داخل في الكوميساريا ولكن بلو لارج كو سا. يعني كيبقى الجواب بالنسبه للدوزيام كيسيون هو ان لو كوميساريا او كونت اي واحد لوديت اللي هي كونتابل اي فينانسي ليغال. داكور. D'abord, la troisième question, quelle technique commun utilisée par un auditeur pour le contrôle des comptes immobilisation et compte stock. يعني واحد من les techniques d'audit اللي عندنا هنايا les techniques d'audit, test de permanence des méthodes, la revue analytique, l'observation physique ou le code off. اشنا هي ديك لا تكنيك دوديت اللي نقدروا نستعملوها في ليموبيليزاسيون، نقدروا نستعملوها في لي ستوك. هي لوبسيرفاسيون فيزيك يعني لانفونتير فيزيك دي ستوك فان داني يعني ضروري. وكاين لوبسيرفاسيون فيزيك بور لي زيموبيليزاسيون بور لو بارك دي زيموبيليزاسيون. داكور. يعني هنا بالنسبه لا كيسيون جا اون سينغولي، يعني هضرنا قلنا شنو هي لا تكنيك يعني ان سول تكنيك. سينو كذلك لا بيرمانونس دي ميثود كاين هاد لو كونترول في لي ستوك وكاين في لي زيموبيليزاسيون. يعني في لي ستوك كنشوف واش كاين لا بيرمانونس دي ميثود الا كنا استعملنا في ليكزارسيس ان مثلا لا ميثود كموب. يعني كذلك في ليكزارسيس ان بلس ا خصنا نستعملوا لا ميثود كموب بور لو كالكول ديال لي ستوك. كذلك لي زيموبيليزاسيون الا خدمنا بواحد لوطو لينيير مثلا في واحد لي موبيليزاسيون العام الجاي غادي نخدموا بنفس داك لوطو لينيير في نفس دوك لي زيموبيليزاسيون. داكور. Sinon, on a fait de la question, un seul choix, l'observation physique pour la question 3. Alors, pour la question 4, l'audit, l'audit, un ensemble des normes, un contrôle des comptes sociaux, une inspection des comptes, un examen professionnel. Alors, l'audit, il y a un ensemble des normes. L'audit, c'est contrôler quelque chose par rapport à des référentiels, par rapport à des normes. يعني ماشي مجموعه ديال لي نورم. واش لوديت هي غير لو كونترول دي كونت سوسيون؟ بلو لارج كو سا. واش لوديت هي لانسبكسيون دي كونت؟ بلو لارج كو سا. يعني لا ريبونس بور لا كيسيون نيميرو 4 هي ان لوديت هي اكزامان بروفيسيونيل اللي كنكومباري واحد لي ليمون بارابور دي ريفيرونسيال باش نشوفوا واش اي اديكوا او بيان نو. داكور. Nous le cinquième question. Au cours de la phase de prise de connaissance de l'entreprise, l'auditeur constitue يعني في لا فاز ديال لا بريز دو كونيسونس اشنو هو الحاجه اللي كنصاوبوها؟ واش لو دوسي بيرمانون، واش لا سانتيز دو كونترول، واش لو دوسي دو ترافاي ولا ان رابور دوديت.
بالنسبه ديجا شنو هو لا فاز دو بريز دو كونيسونس، هو لا فاز اللي يلا كنتعرفوا حنا على لا سوسيتي اوديتي، يعني كنحاولوا نعرفوا لو سيكتور داكتيفيتي ديالها، لا غام دي برودوي ديالها، لي داس ديالها، لا استراتيجي، لا فيزيون، نعرفوا لاكسيوناريا بارتي من لي ستاتيو، واش اكسيوناريا الي فاميليال، واش انديفيديويل، واش ديفيرسيفيي، واش بزاف ديال لي زانفورماسيون كنحاول نعرفوهم على لا سوسيتي، الشيفر دافير، بزاف ديال الحوايج. يعني في هاد لوكا هادو كنخدم دي زيليمون اللي هما دوغابل، لي زيليمون اللي هما بلوس دانون، لي اوتيليزابل بلوس دانون. يعني بما ان هاد لي زانفورماسيون كاملين سون بلوس دانون، كنديروهم في واحد الدوسي اللي كيتسمى لو دوسي بيرمانون. لو دوسي اللي بيرمانون توت او لونغ ديال لي ميسيون، العام الاول الثاني والثالث، داكور. يعني لو دوسي اللي كنقادوه في لا فاز ديال لا بريز دو كونيسونس هو لو دوسي بيرمانون. بالنسبه لا سانتيز دو كونترول كنصاوبوها في لا فان ديال لي طرافو دوديت، وبالنسبه لو دوسي دو ترافاي كنصاوبوه او كور دو لا فاز ديال لو كونترول. باغ اكزومبل في l'audit comptable financier comptable au cours de ديك لا فاز ديال لو كونترول لي كونت. بالنسبه لو رابور دوديت كيدار في لا فان، يعني حتى كنساليو كاع الاوديت عاد كنديرو هذاك لو رابور دوديت، داكور. ندوزو دابا لا كيسيون نيميرو 6. Une mission d'audit légal, le commissariat aux comptes doit s'assurer uniquement, s'assurer uniquement de la conformité des procédures définies dans le système de contrôle interne, obtenir de l'assurance raisonnable, l'assurance absolue, que les comptes annuels sont réguliers et sincères, procéder au simple calcul arithmétique des comptes de la balance, vérifier uniquement la séparation des tâches. شنو هي لو كوميساريا كونت؟ واش خصني ناسوري اونيكمون لا كونفيرميتي ديال لي بروسيدور؟ نو، كاين بزاف ديال الحوايج خصني نشوفهم، يعني ا اي اكسكلو. نمشيو لسي، واش هو لي بروسيدور سامبل كالكول اريثميتيك على حساب لا بالانس؟ نو بلوس كو سا. واش سيلون فيريفي لا سيباراسيون دي تاش؟ نو. يعني شنو هي لا كوميساريا كونت؟ لا كوميساريا كونت هي خاص يكون عندها واحد لاسورونس ريزونابل معقول، واحد لاسورونس ريزونابل معقول كأن لي كونت سون ريغوليي سانسير، يعني كيحترموا لي ريغل وداروا بواحد لو بون فوا، داكور. بالنسبه لا كيسيون نيميرو 6 لا ريبونس هي بي. ندوزو لا كيسيون نيميرو 7، لا كونفيرماسيون ديريكت. اللي قلنا لا كونفيرماسيون ديريكت هي لا سيركولاريزاسيون دي تير peut être concerné. شنو هما لي تيير اللي نقدروا نديروا معاهم هاد لا كونفيرماسيون ديريكت ولا لا سيركولاريزاسيون؟ لي فورنيسور، لي كليون، لي بانك، لي كومباني داسورونس، افوكا، هادو كاملين كلشي لي تيير ديال لا سوسيتي نقدروا نديروا معاهم لا كونفيرماسيون ديريكت ولا لا سيركولاريزاسيون. باغ اكزومبل لي فورنيسور نشوفوا معاهم لي صود، لي فوند اشا ما بين لي سوسيتي، كذلك فوند اشا ما بين لي كليون. نشوفوا لي رولي بانكير واش كاملين واش الي كونفورم. كومباني داسورونس نشوفوا دوك لي فاكتور داسورونس، لي بوليس داسورونس واش سون كومبلي، واش سون اكزوستيف، واش سون ريال. لي زافوكا كذلك نقدروا نفيريفيو معاهم لي زانفورماسيون بارابور à l'achat du terrain, l'achat l'acquisition des immobilisations, les terrains, les bâtiments, أي حاجة immobilier. D'accord. يعني بالنسبة la question numéro 7, la réponse هما A ou B ou C. ندوزو la question numéro 8. بالنسبة la question numéro 8, identifier en quoi consiste la norme de professionnalisme. شنو هي la définition liée مع la professionnalisme. L'auditeur et son équipe sont tenus de ne pas divulguer les renseignements recueillis de l'entreprise auditée. L'auditeur doit être un professionnel compétent hautement qualifié. Seul l'auditeur est tenu de ne pas divulguer les renseignements recueillis de l'entreprise. L'auditeur exerce ses fonctions avec conscience et avec diligence, permettant à ses travaux d'avoir un degré de qualité suffisante. بالنسبة A شنو هو A هو لو سكري بروفيسيونيل، ماشي البروفيسيوناليزم، هو داخل في لا نورم ديال لو سكري بروفيسيونيل. يعني سوا لوديتور سوا ليكيب ديالو ما خصهمش يخرجوا حتى شي انفورماسيون ديال لا سوسيتي اوديتي، يعني اكسكلو. هو كيهضر على سكري بروفيسيونيل. L'auditeur doit être un professionnel compétent hautement qualifié. هذا كنهضروا على لا نورم دو كومبيتونس، يعني ما داخلاش بروفيسيوناليزم، هذا سي لا نورم كومبيتونس يعني اكسكلو. Seul l'auditeur est tenu de ne pas divulguer les renseignements. هنا le secret professionnel ولكن في le secret professionnel l'auditeur ou l'équipe ديالو خاصهم ما يخرجوش لافورماسيون.
كيبقى لنا D اللي هو l'auditeur exerce ses fonctions avec conscience بوعي et avec diligence permettant à ses travaux d'avoir un degré de qualité suffisante. Il y a la définition de la norme de professionnalisme. D'accord? يعني بالنسبة à la question 8, la réponse il y a D. نديزو la question numéro 9. بالنسبة à la question numéro 9, un auditeur externe peut être un auditeur externe واش يقدر يكون salarié de l'entreprise ou là étudiant ou là commissaire au compte ou là intervenant externe. Déjà هنا كنهضر على l'auditeur externe يعني il est externe يعني il est externe à l'entreprise يعني ما يقدرش يكون salarié ديال l'entreprise وما يقدرش يكون étudiant. D'accord? يعني حيت l'auditeur c'est quelqu'un qui est qualifié اللي عنده la compétence وعنده l'expérience. Étudiant عنده عنده لو سافوار عنده المعرفه ولكن خاصو لو سافوار فير. داكور ولا سافوار اتر. يعني كيبقى لنا لا ريبونس بالنسبه لا كيسيون نيميرو 9 هو لو كوميسير او كونت او انترفونون اكسترن. كوميسير او كونت بور la mission ديال le commissariat au compte, intervenant externe pour l'audit opérationnel, audit informatique, audit des achats, audit marketing et tout ça. ندوزو يعني قلنا بالنسبه لا كيسيون نيميرو 9 لا ريبونس هي سي او دي. وندوزو لا كيسيون نيميرو 10. هنا قال لك préciser la différence entre une mission d'audit opérationnel et une mission de contrôle de gestion. شنو هو الفرق ما بين mission de audit opérationnel et contrôle de gestion. عندنا 4 ديال لي بروبوزيسيون. L'audit opérationnel est une mission ponctuelle يعني ponctuelle مؤقته au sein de l'entreprise alors que le contrôle de gestion et une mission permanente et répétitive. هنا لا كذلك la mission ديال l'audit opérationnel اللي répétitive وكتضرب من période لpériode. D'accord? بالنسبة la question la réponse B, l'audit opérationnel s'assure de respect des procédures internes. L'audit opérationnel s'assure de respect des procédures internes il est correct de l'entreprise alors que le contrôle de gestion analyse les indicateurs pour le calcul des coûts. يعني correct. بالنسبة B correct. D c'est F1. L'audit opérationnel peut être effectué par un intervenant externe alors que le contrôle de gestion est réalisé par un intervenant interne. يعني بالنسبة l'audit opérationnel il peut être ماشي 100% يعني c'est possible يديرها en interne ولا externe. يعني peut être effectué par واحد انترفونون اكسترن يقدر يديرها اكسترن كما يقدر يديرها انترن. مي بور لو كونترولور دو جيستيون كيديروا واحد لو كونترولور دو جيستيون انترن يعني صحيح. نمشيو لدي l'audit opérationnel consiste à analyser les procédures يعني كناناليزيو les procédures alors que le contrôle de gestion permet d'analyser les données comptables et l'exploitation en vue de faire des prévisions. يعني كذلك صحيح. بالنسبة la question numéro 10 la réponse est C B, C, D. D'accord? Deuxième, la question numéro 11, le contrôle interne et un système reprenant les procédures mises en œuvre pour la direction en vue. شنو هو الهدف من هذا الكونترول interne؟ واش contrôler les tâches du personnel, واش publier les états de synthèse, ou contribuer au bon fonctionnement de l'organisation, ou là éviter les erreurs et les fraudes. La réponse est A ou C. سي باينه ا باينه يعني الكونترول ديال لي طاش يعني parmi les éléments ديال الكونترول انترن هو انني لا سيباراسيون دي طاش وكل واحد كونترولو لي طاش ديالو. مي لو كونترول انترن ماشي لوبجيكتيف ديالو هو اننا نبوبليو لي زيتا دو سانتيز نو. بالنسبه للسي صحيح لا كونتريبيسيون بون فونكسيونمون دو لورغانيزاسيون و لو سوفغارد ديال لو باتريمون هادو من بين لي زوبجيكتيف ديال الكونترول انترن. بالنسبه للدي ما صحيحش علاش حيت قال لك ايفيتي لي زيرور اي لي فرود. هنا لو كونترول انترن اللي لا بور ميتريزي يعني باش يميتريزي لي زيرور ويميتريزي لي فرود ولكن بور ليفيتي 100% سي امبوسيبل. يعني ضروري غادي يكون عندنا باقي عندنا واحد البورسونتاج ديال لي زيرور وغادي يبقى عندنا واحد البورسونتاج ديال الفرود لي بوسيبل. مي لو كونترول انترن اللي لا بور ميتريزي هاد لي زيرور اي ميتريزي لي فرود. داكور. بالنسبه لا كيسيون 11 لا ريبونس هي A C. La question numéro 12. Une société a demandé à un expert de lui vérifier les déclarations de la TVA. De quel type de mission s'agit-il? Wesh, un audit comptable financier, audit externe, audit fiscal, audit opérationnel. Et la réponse est A, B ou C.
اوديت اوبيراسيونيل نو، حيت شنو هي الاوديت اوبيراسيونيل؟ هي الاوديت ديال اي حاجه ابار لا كونطابيليتي، هذه هي الاوديت اوبيراسيونيل. هنا كنهضروا على لا تي في اللي اون ريلاسيون افيك لا فينانس افيك لا كونطابيليتي، يعني اوديت اوبيراسيونيل اكسكلو مشات. اوديت فيسكال اللي لا فيسكال، حيت الاوديت داخله في لا تي في، لا تي في داخله في لا فيسكاليتي، داكور. اوديت اكسترن علاش؟ اوديت اكسترن حيت واحد ليكسبير كونطابل هو اللي فيريفي لينا، ماشي واحد السالاري ديال لا سوسيتي، يعني عطينا هاد الخدمه لواحد ليكسبير كونطابل اكسترن. يعني هاد الاوديت هي واحد الاوديت اللي هي اكسترن، وهي واحد الاوديت كونطابل فينونسي، حيت لا تي في لا فيسكاليتي عندها لا ريلاسيون مع لا كونطابيليتي ديالك ومع الفينانس ديال لانتربريز، داكور. يعني بالنسبه لا كيسيون 12 لا ريبونس هي A B C. ندوزو la question 13. À partir du narratif suivant, précisez les risques éventuels de la procédure d'achat fournisseur. عطاونا واحد الناراتيف هنا، نحاولوا نقراو عليه، نحاولوا نفهموه، نحاولوا نخرجوا شنو هما لي ريسك اللي كاينين. Chaque service demande d'exprimer son besoin sur en demande d'achat adressée à l'assistante de direction financière pour traitement. L'assistant de direction financière, après validation du directeur administratif et financier, demande les devis contradictoires des fournisseurs, puis il sélectionne le fournisseur selon le rapport qualité-prix. يعني اول بروبليم اللي نلاحظوا هنايا هي واحد لاسيستون ديال لا ديريكسيون كدير بليزيور تاش، كتستقبل لي دوموند، كتشوفهم مع لا ديريكسيون، كفاليديهم لا ديريكسيون، هي اللي كتطلب لي دوفي، هي كدير لا سيليكسيون ديال الفورنيسور، يعني تدير بليزيور تاش. يعني كاين هنا واحد لو بروبليم ديال لي تاش كي سون كونسونطري في الامان ديال نفس لا بيرسون، داكور. Sur la base de la demande d'achat validée par le DAF, l'assistante établit le bon de commande. Le bon de commande. En 3 exemplaires, les achats sont réceptionnés par l'assistante. Il y a un problème de les tâches. Il y a une concentration des tâches dans la personne. Et là, le risque immobilier, le risque de séparation des tâches ou le risque de fraude. Il y a un risque de séparation des tâches, automatiquement, il va être fraudé. Ça marche. وكذلك لو ريسك مونك دو تراسابيليتي، ما كاينش شي حاجه هنا كنهضروا ان كناخذوا واحد الدوفي مثلا كنارشيفيو وواحد كنعطيو للكليان، ما كاينش داكشي، يعني ما هضروناش هنا على الارشيف هنا، يعني كاين لو مونك دو تراسابيليتي، داكور. وبالنسبه ريسك دو نو ريسبي دو لا ريغل كونطابل ما كاينش هنا، داكور. يعني بالنسبه لا كيسيون 13 لا ريبونس هما A B و C. نمشيو لا كيسيون 14 لا سيركولاريزاسيون اللي هي ديما لا كونفيرماسيون ديريكت دي تيير. اي هي واحد اون بريز دو كونتاكت افيك لو كليون اي فورنيسور، يعني سي تالي ليميت نقدروا نشوفوا بريز دو كونتاكت افيك توت لي تيير دو لانتربريز. اون بروسيدور دو كونترول انترن، واش بروسيدور دو كونترول انترن ولا نورم دوديت ولا تكنيك دوديت. بالنسبه لا سيركولاريزاسيون هي تكنيك دوديت، هي واحد لا تكنيك بارمي لي تكنيك ديال لوديت، داكور. Deuxièmement, la question 15. Quels sont les contrôles que l'auditeur peut effectuer pour s'assurer de compte 3421 créance client? شنو هما لي كونترول اللي نقدروا نديرو باش نشوفوا واش هذا الكونترول، واش هذا الكونت اللي كوريكت، واش لو صوت ديالو اللي كوريكت ولا نو. Parmi les contrôles اللي عطاونا هنايا تيست de la réalité sur les factures clients, confirmation directe du client, confirmation directe de la banque, contrôle des factures clients impayées. هنا لا ريبونس غيكون A B و C. A B و C نقدر هاد لي كونترول نقدر نكونترول بهم هاد لي كونت. اول حاجه نقدروا نشوفوا لا رياليتي ديال لي فاكتور كليون، يعني شاك فاكتور كليون خاص يكون معاها واحد دو في بون دو كوموند بون دو ليفريزو فاكتور اي لو بيمون ديالها. هاد الحوايج غادي يحاولوا يبينوا لي لا رياليتي ديال ديك لا فاكتور اللي اكزاكت ولا واحد لا فاكتور فيكتيف اللي تكريات. كونفيرماسيون ديريكت دو كليون، يعني نصيفط واحد لا ليتر للكليان كونسيرني باش نكونفيرم واش فريمون شرا هاد لا كونتيتي ديال السلعه من هاد لا سوسيتي اوديتي. وخصني كذلك نفاكتوري دوك نكونترولي دوك لي فاكتور لي كليون اللي هما امبي اللي ما تخلصوش. علاش اصلا ما مخلصين، واش يسون لا واش لا فيكتيف ولا شنو هو المشكل. يعني هادو هما لي كونترول اللي نقدروا نديروهم في هاد لوكا. بالنسبه لا كيسيون نيميرو 15 لي ريبونس هي A B D. Deuxième la question numéro 16. Suivant le cas précédent, ci-dessus précise quelles seront là où les normes d'audit non respectées. غادي نشوفوا هذا اللوكا عاوتاني وغادي نحاولوا نعرفوا شنو هما لي ريغل دوديت اللي ما احترمناهمش. مسيو سعدي expert comptable est chargé d'une mission de commissaire aux comptes pour la première fois au profit de la société
Roxima, dont l'ODAF est cousin de M. Saadi. هنا أول problème l'ODAF هو cousin ديال l'expert comptable. يعني هنايا كاين المشكل ديال لانديبوندونس، يعني نون ريسبكتي لانديبوندونس. خاص الكوميسير كوند عنده ريلاسيون مع لوداف، اللي هو لوداف هو اللي شاد لا كونتابيليتي، يعني لانديبوندونس ما كايناش. Il est chargé de stagiaires sans expérience pour l'accomplissement de la mission. يعني la norme ديال la compétence ما كايناش. La compétence يقدروا تكون كاين عند l'expert، ولكن les deux stagiaires les collaborateurs ديالو ما عندهمش la compétence suffisante باش يديروا هاد la mission، يعني تا هو ما محترمش. Monsieur Saadi n'est pas établi de programme ni le plan de mission, la qualité de travail يعني ما كايناش. La mission a duré 5 jours sans que Monsieur Saadi ne supervise les deux stagiaires. ما دارش لهم la supervision نهائيا في 5 jours ديال l'audit. L'équipe n'est pas prise en connaissance du système de contrôle interne et évidemment n'est pas procédé à son évaluation. À la fin de la mission, aucun dossier de travail n'était fait. يعني secret professionnel محصر، ما كاينش هنا شي واحد خرج شي انفورماسيون ديال لا سوسيتي، يعني قرينا هادشي ما عارفين حتى شي انفورماسيون على لا سوسيتي، يعني ما كاينش سكري بروفيسيونيل اللي ريسبكتي، ما فيهاش المشكل. لانديبوندونس ما محترماش، لا كاليتي دو ترافاي ما محترماش، لا كومبيتونس ما محترماش. يعني هنا لا ريبونس هما بي سي و دي pour la question numéro 16. وندوزو la question numéro 17. un flow chart اشنو هذا الفلو شارت؟ et une appréciation du système de contrôle interne, représentation des fichiers de poste, synthèse des travaux effectués par l'auditeur ou là simplement schématisation du procédure interne. بالنسبه للفلو شارت هو اللي كنرسمو به داك الكونترول انترن باش يكون باين، داكور؟ يعني ماشي ما تخدموش فيه لا في لو سيستيم دو كونترول انترن، لا في لا ريبريزونطاسيون دي فيش دو بوست، لا في لي سانتيز ديال لوديت. فلو شارت هو schématisation des procédures internes. On dit la question numéro 18. Quel contrôle doit effectuer pour vérifier le principe de spécialisation des exercices ou la séparation des exercices? Parmi les contrôles techniques, le contrôle de vraisemblance, le revue analytique, l'observation physique et le code off. بالنسبة للvraisemblance هو l'effet أننا كنكومباري la variation des comptes, par exemple quand je fais les salaires, la masse salariale est 5% alors que les cotisations sociales sont 50%. Impossible, يعني خصهم يكونوا بحال هذا هو الفري سامبلونس. كنكومباري هاد لي شيفر هادو. لا ريفيو اناليتيك هو لا comparaison ديال نفس لي كونت نفس لي بوست بارابور à les périodes اللي فاتوا ولا بارابور à des concurrents في لو مارشي. L'observation physique راه باينه، يعني بالنسبه للكونترول باش كنكونتروليو هاد لا سيباراسيون دي زيكزارسيس ولا لا سبيسياليزاسيون دي زيكزارسيس هي الكود اوف، داكور. On dit la question numéro 19. Identifier le coût réel à inscrire au compte et mobilisation 2332 à partir de la facture suivante. هنايا في هاد لا فاكتور عندنا جوج ديال الحوايج، عندنا لو كو دو لا ماشين وكاين عندنا الكو ديال الكونترا دو مانتونونس اي دانتروتيان. هنا في لونتروتيان اي مانتونونس ما داخلش في لو كو ديال لي موبيليزاسيون، ما داخلش في الفري اكسسوار ديال لي زيموبيليزاسيون. الوغ بالنسبه للكو اللي غيكون عندنا في الكونت هو الكو ديال البري ديال لاكيزيسيون ديال ليمو اللي هي 109000. بالنسبه لا كيسيون نيميرو 19 لا ريبونس هي دي. وندوزو اخر كيسيون في l'examen, la question numéro 20. Dans le cadre de l'appréciation du système de contrôle interne de la société anonyme Dunia, on veut communiquer le fiche de poste de M. Krouaichi Ahmed, directeur commercial de l'entreprise. De quel type de fonction s'agit-il? نشوفوا شنو هما لي طاش اللي كيدير لا ريسبسيون دي ريكلاماسيون كليون، il négocie les avoirs accordés aux clients, il décide de maintenir ou d'annuler une créance douteuse, et il établit les factures adressées aux clients, et il évalue les provisions à constituer pour la dépréciation des créances clients. واش كاين عنده fonction de détention, enregistrement, de contrôle ou décision. كامل عنده. بالنسبه للكونترول مثلا دو ديسيزيون كاين هنايا il décide de maintenir de contrôle, il contrôle les avoirs, de l'enregistrement qui enregistrer les réceptions dialogue qui est l'établissement des factures, ou détention
داخله هنايا في لا فاز ديال ليفاليسيون ديال لي بروفيزيون a constitué pour la dépréciation des créances de dette. يعني pour la question numéro 20, la réponse est A ou B ou C ou D. كنتمنى على لا كوليكسيون شرحنا كلشي اون ديتاي وما زقنا حتى اليمون ولا كانت شي حاجه ما رديناش ليها البال ولا ما شرحناهاش مزيان تقدر تدخل الجروب واتساب وبارطاجي لا كيسيون وانا جو سوي ديسپونيبل باش نناقشوا اي حاجه كيف ما كانت وكنتمنى لكم ان شاء الله التوفيق. Très bon courage, je pense que l'examen Inch'Allah comme le 31/5/2022 نتمنى لكم ان شاء الله التوفيق. Très très bon courage et à la prochaine. Salam.